أهلا بكم متابعي تعلم قواعد اللغة الفرنسية في الدرس الرابع والخمسون. الدرس الرابع والخمسون 54 سيؤكد على الانتروغاسيون والنيغاسيون ويذكرنا ببعض المواضيع. ما راح تلاقوا في شيء جديد كتير، لكن في انتباه لبعض الأشياء. لا نيغاسيون النفي، الانتروغاسيون الاستفهام في حالة au passé composé. نحن نتذكر جيدا الباسي كومبوزي يكون باستخدام فيرب avoir وêtre مع الفعل حتى تدل على زمن بالماضي. على سبيل المثال قول il n'a pas mangé، ما أكل بالماضي، ما أكل. il n'est pas sorti ولم يخرج. لدينا مشهدين، شاب مرتب وشاب كسول. الأول شو عمل؟ il a fait son lit، عمل تخته. il a rangé ses livres ورتب كتبه. il a arrosé les fleurs وسقى الزهرة. il est sorti. الثاني قاعد عم يتطلع. il n'a pas fait son lit، ما عمل تخته. il n'a pas rangé ses livres ولا رتب كتباته. il n'a pas arrosé des fleurs دبلانات لحموته. il n'est pas sorti ولم يخرج. بنقول est-ce qu'il a travaillé، هل عمل؟ est-ce qu'il a dormi، هل نام؟ est-ce que استخدام est-ce que. عم يقول لي لا نيجاسيون، لاحظوا هون استخدم الاستفهام باسكو بس ما بغير ترتيب الفعل والفاعل تبقى الجمله مثل ما هي. هذا اللي بده يذكرني فيه. La négation se place devant et après le verbe conjugué. ده نعرفها هاي القاعده. بالفعل العادي اذا ما له باسي كومبوزي قبل الفعل وبعد الفعل. طيب اذا كان عندي باسي كومبوزي بحط قبل الاوكسيليير وبعد الاوكسيليير. يعني je n'ai pas mangé، حط قبل الاوكسيليير وبعد الاوكسيليير. tu n'as pas travaillé. Elle n'est pas sortie. verbe être. Nous ne sommes jamais partis. ما استخدمت pas، استخدم jamais مثل ما بده. Vous n'avez rien vu، ما شفتوا. Ils ne sont plus revenus ولم يعودوا. هون شو عمل لي؟ استخدم لي، أعطاني صور مختلفة للنفي باستخدام pas، باستخدام jamais، باستخدام rien، باستخدام plus. دائما بيكون قبل الأوكسيليير بعد الأوكسيليير. خمسة. إذا ملاحظة le personne se place après le participe passé. إذا بدي استخدم personne لاحظوا بالجامي والريان والبلوس اجت بعد الاوكسيليير. اما اذا بدي استخدم personne ما بيكون موقعها مثل السابق اللي سبقها. nous n'avons personne vu. non، بنهي كل الفعل مع الفعل، يعني الاوكسيليير مع الفعل بحط personne اخر شيء. بقول nous n'avons vu personne. انتبهوا على هذه الملاحظه، ملاحظه حلوه جديده يعني تخرج عن القاعده. rien وجامي وبلوس قبل الفعل، بين الاوكسيليير، بين ne وقبل الاوكسيليير وبعد الاوكسيليير، يعني قبل الفعل. اما البيرسون تجي اخر شيء بعد الفعل. نحفظ الملاحظه مهمه جدا. nous n'avons vu personne. à la forme négative du de la d devient de. نعرفها هاي اذا كان عندي هدول article indéfini. إذا كان عندي article indéfini بالنيجاسيون بصير دو. Vous avez déjà fait du ski؟ دو شو هي دو لو، يعني هل عملت دو لو سكي؟ صارت دو. فبقول je n'ai jamais fait de ski. de ski. oui. دائما بكون عندي على forme négative بتكون موقعون من الدو، بصير دو. je n'ai jamais fait de. je n'ai rien fait de. L'interrogation avec intonation، يعني ممكن تعمل استفهام من خلال التون. intonation من التون. intonation والحال العادي إذا ما في استفهام il a travaillé، هو يعمل. لكن أنا بدي أعملها بالسؤال il a travaillé بالصوت.
بعطيه نبرة عالية. il a travaillé مع استفهام. il a dormi هل نام؟ أو قول est-ce que il a travaillé est-ce que il a dormi. أنا بشوف بهذا الدرس كمان حلو لأنه بين لي الاستخدامات المختلفة لكلمات النفي المتعددة اللي تعلمتها بالدرس الماضي جامع غيان بليس. والبيرسون ميز لي إياها لأن الأشخاص خلاها بعد الفعل. الانتروغاسيون بار انتوناسيون بعرفها من سابقا، وبعرف أنا موقع البا أو الجامع سواء با ولا جامع. إذا في عندي ارتيكل بصير دو، وإما في حالة الدو في حالة الارتيكل انديفي. رجعوا للدرس اللي بيبين لي النيجاسيون موجود بالصفحة على ما أعتقد 50 52 و82. في نهاية الدرس رح نشوف الإكزرسيس. الإكزرسيس répondez à la forme négative. Complétez à la forme affirmative plus négative, puis négative. Posez des questions et répondez avec ne jamais. Okay. Complétez avec ne rien, ne jamais. Faites une liste de ce que vous n'avez pas fait dans votre vie. شو الأشياء اللي ما عملتها بحياتك؟ عمل ليست إلها عشان تكتب. بعد التمارين ممكن نحلها، نشوف حل التمارين. بس التمارين 54 بتكون بهذا الشكل. أتمنى لكم في هذا الدرس الرابع والخمسون أجمل الأوقات وأسعدها، وتكونوا عم تستفيدوا. رجاء اكتبوا لي ملاحظاتكم، وافوني بكل شيء. في شيء ما عم تفهموه، شيء يحسن البرنامج أكثر، وادعوا أيهم زملائكم اللي يتابعوا معنا أيضا يستفيدوا. بتمنى لكم أطيب الأوقات وأسعدها. إلى اللقاء في الدرس القادم.